شكر لله وبفضل الله والمجهودات الجبارة تاع اللاعبين تاع في المقابلة وطيلة la semaine، parce que كنا نحضروا روحنا مور الماتش تاع CSC، parce que كنا غادي نلعبوا لعبنا مع contre une équipe blessée، une équipe، une bonne équipe coriace وكلش و blessée. لهذا حضرت لاعبين وطحنا في الفخ تاعها في الشوط الاول، malgré عطينا quelques occasions، malgré ما دخلناش bien في الماتش تاعنا، ماشي comme d'habitude نلعبوا ال football تاعنا وكلش. On a commis quelques des erreurs، كان quelques déchets، بالك manque de concentration، c'est normal. عطينا des occasions، كنا قادرين نولوا حنا نماركو الاول، نسجلوا الاول ونولوا في المقابلة ونحكموا زمام الامور. ال football هذا هو، الغلطات اللي يخلوك تسوبي الماتش وكلش. غلطه دفاعيه، هفوة دفاعيه، ماركونا. En deuxième mi-temps في ال vestiaire تكلمنا مع بعض، ماشي غير انا هضرت، même انا j'ai un groupe عندي لعبه عندهم d'expérience وكلش، malgré l'expérience تاعي en tant que joueur، en tant qu'entraîneur ولا مسير ولا، عطيت الارشادات، عطيت c'est-à-dire des conseils للاعب وكلش، وباش au moins نفطنوا نلعبوا ال football تاعنا، l'identité de jeu تاعنا تاني كلش، نلعبوا على الهفوات، على الاجنحة وكلش، وين كانوا يلعبونا ب 3 5 2 هكا. Donc جاونا les occasions، عرفنا جا ال but تاع مختار وين اللي دخلنا في المقابله، من بعد زاد deuxième but وكنا قادرين نزيدو. Bon، الشوط الثاني كان مليح، malgré كانت شوية نلعبوا prudence، خوف، parce que à 2-1 ماشي زعما ما كناش confiance، ما كناش à l'aise وكلش، mais كنا شوية متخوفين، même اللاعبين متخوفين، parce que انا pour moi c'est عشنا مقابله صعيبة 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 بزاف بزاف، parce que رانا في نتائج ايجابيه، تسلسل، ورانا match و match، نجيرو match و match، ورانا نحوسو ندخلو ال podium. Certes راني نقول بلي équipe تاعنا تاع les titres، mais on essaie de gérer match par match sans pression. اللي ربي كتبها كتبها، mais نفرحوا هذا ال public تاعنا، honorer le logo، honorer le club تاعنا، honorer même le football تاعنا ان شاء الله. هذه هي.